شراف من جديد، متخفي بالكمامة رد عليه وليد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد، متخفي بالكمامة رد عليه وليد. من انت مين؟ انا الحرامي المسكين. من انت مين؟ انا الحرامي المسكين. اها وشو بدك؟ بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ أنا بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد.